دونك نديرو ديمونستراسيون. ديال هاد لا بروبوزيسيون اللي كتبنا هنا. دونك قلنا ال سي اون ابليكاسيون، يعني قرينا في الجبر 2 بان كل ابليكاسيون ممكن تكون عندها اون ماتريس. فوالا تكون عندها اون ماتريس. ناخذ سي لا ماتريس ال، واحد لا ماتريس ال la matrice associée à l'application de la L, dans la base bien sûr, dans la base I J K. شنو كتعني ماتريس؟ شنو كتعني ماتريس ديال لابليكاسيون؟ يعني الا جيت ندير ليماج ديال واحد الفيكتور، شنو كتساوي باش نستعمل هاد الماتريس هادي؟ كتساوي لو برودوي ديال ديك لا ماتريس ال فوا لو فيكتور ديالنا اللي بغينا نحسبولو ليماج ديالو. هادشي راه ديجا كان في الالجبر 2 افيك نعطيو دي كومبوزون هاد لا ماتريس هادي افيك لا ماتريس ال نقال كوا ال 1 1 L 1 2 L 1 3 هنا L 2 1 L 2 2 L 2 3 L 3 1 L 3 2 L 3 3. دونك هادو هما لي كومبوزون ديال لا ماتريس ديالنا. فوالا دونك غنكونسيديريو واحد شنو قلنا على ال على هاد لابليكاسيون. سي اون ابليكاسيون اونتي سيميتريك. لا ديفينيسيون ديال لابليكاسيون اونتي سيميتريك كتاخد دو فيكتور، يعني ليماج ديال واحد من الاول الثاني كتساوي موا وكتقلب لي فيكتور. دونك كونسيديرون لي برودوي scalaire donc les produits scalaires suivants. Donc les produits scalaires قلنا على L c'est une application antisymétrique. donc il a درنا l'image ديال I le vecteur I fois I خديت deux vecteurs I مع I هادو هما لي فيكتور اللي خديت. l'image ديال I شنو تعطينا؟ هادي سي اون ابليكاسيون اونتي سيميتريك. دونك كتعطينا موان ال ديال اي فوا اي. وشنو هي الحاجه اللي كتساوي موان ديال نفس الحاجه؟ واحد الحاجه الا درت لها الموان كتساوي نفس الحاجه، او لا اشنو الا درنا جبنا هادي لهنا غتولي لا صوم ديالهم، يعني جوج فوا هادي كتساوي اش؟ كتساوي صفر. دونك هاد لا كونتيتي هادي كتساوي صفر. دونك ال ديال اي فوا اي كتساوي صفر. فوالا c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire شنو هي ليماج ديال ال شنو هي ليماج ديال اي باغ لابليكاسيون ال؟ هي لا ماتريس ال فوا اي فوا اي. شنو كتساوي لا ماتريس ال؟ قلنا لها هي L1 1 L2 2 L3 3 هنا L1 2 L1 3 L2 1 L2 3 وهنا L3 1 L3 2 اللي هي لا ماتريس فوا اش فوا اي. شنو هي اي في لا باز؟ هي واحد صفر صفر. فوالا فوا اش فوا اي عاوتاني هي واحد صفر صفر. شنو كيساوي هادشي كامل؟ كيساوي صفر. فوالا دونك الا جينا نحسبو هاد البرودوي هذا نديرو بروميير ليني فوا الكولون بروميير تاع فوا الكولون. دونك
الحساب يعني الحساب راه اجا طويل شي شويه. المهم راه سهل ما فيه شي حاجه. شنو في الاخر النتيجه اللي غنوصلوا ليها؟ وصلوا بلي ان الا لاحظتوا من هنايا ال 1 غتكون مضروبه في واحد زائد هادي في صفر زائد هادي صفر، يعني كلشي غيمشي تبقى ال 1 بوحدها. دونك الريزولطا اللي غتخرج لنا هنا غتعطينا بلي ان ال 1 ايكال ا زيرو. دونك من بعد الكالكول المهم هنا راه صفر دو ديال ليسباس اللي حنا خدامين فيه، يعني راه ماتريس ماشي انسكريبت. دونك هذه بالنسبه للاولى ال 1. الا خدينا نفس الشيء نديرو نفس الشيء مع فيكتور جي. خدينا ليماج ديال فيكتور جي فوا جي، شنو تعطينا موان ليماج ديال جي فوا جي كتقال زيرو. دونك هادي تا هي من بعد لو كالكول بيان سور غنلقاو بلي ان ال دو دو ايكال ا زيرو. دونك هاد ديمونستراسيون ما غاديش يكون مطلوب، غير اللي بغا انه يفهم زعما منين جات. هادي هي لا ميثود ديالها. بالنسبه للثالثه يعني ناخدو فيكتور ك ندو ك برودوي سكالير ك موان فوا ك كتساوي صفر، كتعطينا بلي ان ال 3 ايكال ا زيرو. دونك فين وصلنا دابا؟ وصلنا بلي انه لا ماتريس ال لقينا الدياغونال ديالها كيساوي صفر. دونك هنا عندك صفر صفر صفر. قلنا هنا ال دو ان ال 3 1 ال 3 2 ال 1 2 ال 1 3 ال 2 3. فوالا هادشي اللي وصلنا لحد الان. دونك دابا باش نجبدو لي كومبوزون الاخرين ديال لا ماتريس ناخدو دو فيكتور عاوتاني نديرو ال اي فوا جي. هاد المره فوا جي كتساوي اش؟ كتساوي ال موان ال دو جي فوا اي. فوالا دونك ندير عاوتاني الكتابه يعني ماتريسيال كريسيون ماتريسيال. هنا اي دونك هي ال لا ماتريس ال. فوالا لا ماتريس ال فوا اي اللي هي هادي. دونك تكون لا ماتريس ال شنو لقينا فيها؟ لقينا صفر ال جوج واحد ال ثلاثة واحد ال واحد جوج ال واحد ثلاثة هنا صفر هنا صفر ال جوج ثلاثة ال ثلاثة جوج. هادشي كامل فوا اش فوا اي بعدا فوا اش فوا واحد صفر صفر فوا جي اللي هي فوا صفر واحد صفر. هادشي شنو كيساوي؟ كيساوي موان ال فوا جي. دونك لا ماتريس ال فوا جي. شكون هادي فوا جي؟ عاد فوا اي. دونك في الكالكول غتلقاو بلي ان هادي شنو تيبقى منها؟ تتبقى منها ال دو ان. دونك يعني كتساوي ال دو ان وهادي كتساوي موان، يعني هاد الموان هذا كتبقى لنا ال ان دو هي تكون مضروبه في واحد، يعني من بعد الكالكول تبقى ال ان دو. دونك شنو كنستنتجو من هادي؟ كنستنتجو ان ال دو ان كتساوي موان ال ان دو. دونك غير ما بغيتش نطول في الكالكول. دونك الثانيه باش ناخدو باش نحسبو لا كومبوزونط الاخرى ناخدو عاوتاني دو فيكتور. ناخدو نفس الشيء ناخدو اي و كا. هاد المره ناخدو اي و كا. ال دو اي فوا كا كتساوي موان ال دو كا فوا اي. يعني من بعد الاكريسيور ماتريسيال تعطينا بلي ان ال 3 1
كتساوي موان ال ان تروا. خدنا لا كومبوزونت الاخرى، ناخدو هنا اي مع جي اي مع كا جي و كا، ناخدو جي و كا كتساوي موان ال ديال كا فوا جي. كتعطينا بلي ان هنا ال ان دو ال تروا دو يعني ال تروا ان يعني ال تروا دو، ان دو تروا كتساوي موان ال تروا دو. فوالا دونك شنو كاين في الاخر، شنو كاين لا ماتريس ديالنا كتساوي دونك ال ماتريس ال شنو كتساوي. لقينا اول شيء في الدياغونال دي زيرو هنايا. المهم نحتفظوا بشي وحدين ونبدلو شي وحدين. الا حطيت هنا ال ان دو نحطها دو الفوق ال ان تروا، هنا ال دو تروا، دونك هنا تكون موان ال ان دو، هنا تكون هنا موان ال ان تروا، وهنا موان ال دو تروا. دابا نحطو دي كومبوزون نسميوهم، نبدلوهم سميات. هاد ال ان دو ال دو تروا نبدلوهم سميات اون بوز ولا بوزون. ال ان دو نسميوه يعني موان ال ان دو نسميوه ار تروا، يعني باش نعقل عليها نكملو. ال ان دو نسميوه ار تروا موان ال دو تروا نسميوه ار ان، ال ان تروا نسميوه ار دو. دونك تنعقل عليهم غير في الماتريس، يعني كنعقل على لي بوزيسيون ديالهم في الماتريس صفر صفر صفر. دونك هنا تكون ار ان، هنا ار دو، وهنا ار تروا. هكا تنعقل عليهم هنا، يعني تيكونوا هادو هما لي بوزيسيون ديالهم. من بعد تنحط الاخرين. دونك هنا ار ان، هنا تكون موان ار ان، هنا تكون موان ار دو، وهنا تكون موان ار تروا. هذه هي لا فيكتور، هذه هي لا ماتريس عفوا. دونك نكتبو دابا، نكتبو on résolte l'image ديال U par l'application L. اش كتساوي؟ كتساوي L لا ماتريس فوا U. شنو كتساوي؟ نستعملو هاد لا ماتريس هادي صفر موان ار تروا ار دو ار تروا صفر موان ار ان موان ار دو ار ان صفر فوا اش فوا لي كومبوزون ديال الفيكتور U. يعني هنا يو اكس يو ايغريك يو زد. دونك يعطينا اون ماتريس ولا اون كون عطينا تروا ديال لي كومبوزون. دونك لو برودوي ديال دو ماتريس تكون عندنا صفر في يو اكس هي صفر، تكون عندنا موان ار تروا في يو ايغريك، دونك نخليوها للآخر موان ار تروا يو ايغريك، هنا تكون ار دو يو زد ار دو يو زد. فوالا لا لين الثانية ار تروا يو اكس، ار تروا يو اكس صفر يو زد موان ار ان يو زد. فوالا هنايا السطر الثالث نخليو هادي فيها الموان، نخليوها هي الاخرى يعني ار دو يو اكس ار ان يو ايغريك، وهادي صفر. دونك الا لاحظتو هنايا راه هذا هو لو برودوي فيكتوريال، راه لو برودوي فيكتوريال ديال اش. الا بغيت نقلب هادو ونخرج واحد الموان بلاتي نديرو ار دو زد ناقص ار تروا يو ايغريك،
هنا موان R1 UZ ناقص R3 UX، وهنا R1 Y موان R2 UX. هنا راه لو برودوي فيكتوريال ديال اش ديال U، هادا هما لي كومبوزون ديال يو اكس يو ايغريك زيد مع واحد الفيكتور اخر ار اللي هما لي كومبوزون ديالو ار 1 ار 2 ار 3. ممكن تفيريفيوه ار برودوي فيكتوريال يو. نجيو نكتبو افيك ار كتساوي لي كومبوزون ديالو فاش اي جي ك هما اش هما ار 1 R2 R3. دونك ممكن تبداو من هاد البرودوي فيكتوريال وتحسبوا وتلقاو هاد الريزولت هادي.